بسم الله العظيم بسم الله الرحمن ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله. بسم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. إن المتقين في جنات ونهر. في
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان بسم الله